السلام عليكم، this your boy Big Reaction. رجعنا لكم ولاد ب réaction جديده، كالعاده والعوايد، جديد موجود و Big Reaction موجود. ولاد مصبحين على خاطركم باش ما نحرمكمش من جديد ومن رياكسيونات ال fraîches. صاحبي مازلنا فرحانين بالجديد، قعدنا شهر كامل ما هبطلنا حتى rappeur ورجعنا بالخدمه، وكالعاده الفوضى ديما موجوده. دارك بوي هبط لنا titre ميلكا اسمه هو ولد الكانز وشادي و7 بيبي، اربعه رابورات الاولاد في track واحد، clip officiel. Let's go نشوفوا شنو هي الفوضى. 12 ساعه عنده track الاولاد. Désolé على ال retard كان بطينا عليكم. يلا بينا، جاي باش نعملوا جو، جاي باش نتفرهدوا. Let's go الاولاد، يلا. ظهر فيه فوضى بالرسمي مش تفدليك. عندي برشا ما رياكتيتش الاولاد على track متاع اربعه، اكثر من ثلاثه رابورات صاحبي في الجديد. Bien sûr عندي اللي مدايده صاحبي. Let's go يلا. ما عشتش اللي عشتو تحكي عليا فيش قام تعب على غرامي وبرائز فيشكا ناكل في الليريكا ونحلي بالميلكا تبقى تراني فرس الناج حتى عندي ميلكا. ما عشتش اللي عشتو تحكي عليا فيش قام تعب على غرامي وبرائز فيشكا ناكل في الليريكا ونحلي بالميلكا تبقى تراني فرس الناج حتى عندي ميلكا. ماكش فيا تخلص باقي تقولي بديت track كنت في علاقة تتاقى نسيت راب روتين لنا يقتلنا فرح كان نزيد track راب مشيت crack عرق بحر مش ايترات تعرفني منين جيت حومة 23 zone. Hard bro hard. اصلا ال beat وكالعاده الاولاد نزيد نذكر راهو ال beat 50% من ال track، اذا ال beat مريقل تتهنى جوك باهي وش تسمع track كاسح. خلي دارك بوي عنده من قبل ال flow نتاعو ياسر catchy، خاطر كلي يعرف كيفاش يتصرف مع ال beat، فهمت كيفاش؟ اما فرد الوقت يخليك تسمعوا الاولاد. اسمع كراكي مشيت crack عرق بحر مش ايترات تعرفني منين جيت حومة 23 zone دارك راجع من المستقبل كيما سيمبسون طالع من ال sous-sol ما قريتش. دارك راجع من المستقبل كيما سيمبسون الاولاد. قصة سيمسون كيفاش كيف ما نقولوا متوقعين كل شيء قاعد يصير صاحبي. اسمع بار مربوط كي تخمم لغة صاحبي. وقلت عمل اصحاب من الديسكور كان جينا فردي كيف ورايا الكارديان تشد تجري على الترقية قطيت بارل بيان ابار تكنيك وديك اليا غيان فاك يا هرب امير نومي مور. ما عشتش اللي عشتو تحكي عليا فيش قام تعب على غرامي وبرائز فيشكا ناكل في الليريكا ونحلي بالميلكا تبقى تراني فرس الناج حتى عندي ميلكا. ما عشتش اللي عشتو تحكي عليا فيش قام تعب على غرامي وبرائز فيشكا ناكل في الليريكا ونحلي بالميلكا. صاحبي قلت لك hard، وهذا دارك بوي بارك بالزين مروع الشيء. تبقى تراني فرس الناج حتى عندي ميلكا. نكبر في البزازل جيت نكبر كابيتالي ديما ننزل ما عندناش لحم في داري انتحاري من الموسل تونس الباري تعرف نوي من البواسل ان شاء الله تموت يوم انتصاري باش تولي فرحة فلوس مش منك صغاري مستحيل قلت لي عندك كعبة موس خمسة وخميسة على الماشين بس من الشارع جامي نستقيل نمشيك مستقيم في العداوة مش رحيم بعيد عن. ولازمك تكون مش رحيم bro، خاطرك باش ترحم عدوك صدقني كل اعدائك باش تربحك bro. هذا ما يمنعش الاولاد ولد الكانز صاحبي، shout out الولد الكانز عندي برشا ما سمعتش تراكات لغه فهمت كيفاش؟ اما رانا كبرنا مع ولد الكانز صاحبي، كان جيت تتذكر وترجع لتاني راهو جات période رانا كبرنا مع ولد الكانز ما تنساش. روبن هود نتاع الحي حب يفرح فقراء يرتاح ما تعمل شي حلال علينا فلوس الكرز جبل في ال défense اكسح واحد في. سمعتوا اش قال لك؟ امي ارتاح ما تعمل شيء حلال علينا فلوس الكرز bro. شو ما بركي نجموا يوليو كرز، احنا نجموا نوليو كرز donc اخدم عليها bro، اجري في جرتها عبي كساك صاحبي باش ترتاح حميمتك. شعلت كل essence جيب فلوس عبي sac ذهب مش برونز كل حفناوي على البوديوم منعو زبي مش وكيز وليد كرزه بال crack واحده بيضه واحده black واحده طيب في العشاء واحده اللي هي بالمساج واحده فرحه للي جاي سايس روحك فوق الزيت كاسكه تعطي بالعمين اهلا بيك معاملات شوف ال business في الامان في الامان. Bye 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 bye، خليها ديما business صاحبي، خلينا ديما نستنفعوا من بعضنا ما حشناش بعلاقات. كان بالحرب والفساد كان بالضرب ماني تابع حتى سرب مش كالناس تكذب ما عندك شي قلب عامل روحك مش محلب رجع نايك فرد الناس مو لاباس. ما عشتش اللي عشتو عامل نايك مش عامل روحك مش محلب رجع فرد الناس نايك. هي ماشية لشكون، اما ما نعرفوش شكون donc حطوا لنا في ال commentaire. عندك شي قلب عامل روحك مش محلب، رجع عينيك فرد الناس مو لاباس. ما عشتش اللي عشتو تحكي عليا فاش قام، تعب على غرامي وبرا اسف فيشكا، نكل في الليريكا ونحلي بالميلكا، تبقى تراني فرس الناج حتى عندي ميلكا. ما عشتش اللي عشتو تحكي عليا فاش قام، تعب على غرامي وبرا اسف فيشكا، نكل في الليريكا ونحلي بالميلكا، تبقى تراني فرس الناج حتى عندي. لحظة برك شادي صاحبي باش يمشي مع ال beat هذا مش normal. ميلكا حتى عندي ميلكا، نبقى جوجو فانتا، سلعة توصل كونترا، مقطع من المهاندرا، ما نتيحش بطفلة، ما نتيحش بالهروان، حسيت فيهم كونتا، نجري كيما الهروان، فما كان الخدام، ما فماش تومبيري، نعيش تقول في كومبا، شكون اللي كومبيتي، من اللي صغير في غربة، من اللي صغير بورديلي في ميلانو سونترال، عندي خيوط النيجيريا وعندي خواتي طافي تشندو في البلاد في المورناكايا، تونس باقي تبربش فيا باش نسب الداخلية، وانا ناوي نولي كرسة. تونس باقي تبربش فيا باش نسب الداخلية، وانا حياتي الكل عايش في الغربة وكبرت في الغربة، ما هذا ما يمنعش تقعد بلادي لازمني ندافع عليها، donc كلمة الحق لازمني نقولها صاحبي. من الاخر مش رئيس البلدية فوتو السبي ماذا غير ما نقطع القضايا. ما عشتش اللي عشتو تحكي عليا فاش قام، تعب على غرامي وبرا اسف فيشكا، نكل في الليريكا ونحلي بالميلكا، تبقى تراني فرس الناج حتى عندي ميلكا. ما عشتش اللي عشتو تحكي عليا فاش قام، تعب على غرامي وبرا اسف فيشكا، نكل في الليريكا ونحلي بالميلكا. bro فما دلوقت فما جوش عارف. اقسم بالله نسيت اللي مازال فما rappeur اخر، نسيت الولاد قسما بالله. 7 Baby bro، switch بتاع ال beat bro ما توقعتهاش، دخلتك اول مرة باش نسمعوا الولاد، donc دخلتك اللي جيت فيشكا، نكل في الليريكا ونحلي بالميلكا. bro فما دلوقت فما جوش عارف مسكي بربر سيجارة دروب، استنى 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 ظهري فاضي كيلو في تليفون، برا امشي على لون، تحكي على الريسك البزع في قلصونك، انشاق ندقم بيعو حتى الزئبق، خلعنا البيت بنتي قاتل دقدق. نجم نقول عليه تكنيس، نجم نقول عليه بليد، الزوز ببعضهم الولاد، الزوز ببعضهم ويمشيو في style يبدا طالع على الشخص هذاك صاحبي. اول مرة نسمع وما نجمش نحكم، اما هذا ما يمنعش تنجم تسمع، عندك بتسمع صاحبي. انشاق ندقم بيعو حتى الزئبق، خلعنا البيت بنتي قاتل دقدق، ترمت الدردع جاكوزيني بقبق، فما فلوس يعني zéro القلق، بلاستي في الويست رونالدو، مالك الزفا كي بابلو، نجيبها هرزز ملياردو، shut the fuck up 7 capable كاتشر كي مترو، قحب الدردع في اللمبة، شوف الواسطة، طلعت باسكر الراستا، باستا باستا رابري فردس بالذات، لا شارع علينا احنا تتعارك في الانستا، نعشق الكاش بالزيف، انتي امنيتك تولي gangsta. برشا عباد امنيتهم تولي gangsta، برشا عباد صاحبي، برشا عباد. اسمع ملا فوضى الولاد برشونية صاحبي، فرج الجموع. هكا نكونوا كملنا Dark Boy ميلكا، هو ولد الكانز شادي و7 Baby، الولاد اربع رابورات تحطوا في track بركة، track عنده 12 ساعة من اللي هبط صاحبي. قلنا Dark Boy راهو قاعد اللي قدم في تقديم مش عادي، قاعد تفيتات في بلاصتهم فرد الوقت، اللي ذكي يعرف ايش قاعد يعمل، ماهوش يجري على تفيته كيف ما نقولوا يعني كبيرة، ما حاجتوش. اعطيني تفيته صاحبي نخلي انا نخدم، وفرد الوقت لعبات تخدم، وخلي لعبات تسمع وتسمع عباد يعني كيف ما نقولوا ما خذاوش قيمتهم صاحبي، فهمت كيفاش؟ هذا ما يمنعش Dark Boy قام بالواجب بتاعه، ال part بتاعه حاجة بدعة كالعادة والعواد، كي دروبي فوق ال beat ما عادش يهبط صاحبي، بالاخر شي سبعك شي سبعك باي طريقه. شادي ما نكذبش عليكم بالنسبة ليا ال part ياسر قصيرة، هو و7 Baby حسيت ود الكانز خذا ال part اطول منهم، اما هذا ما يمنعش خرجت شبابه الاولاد، كل واحد قام بالواجب نتاعو، الموسيقى تسمع، فما beat switch، فما برشا لعب على ال beat، برشا تكنيك صحايبي. ان شاء الله تكون عجبتكم ال réaction، ان شاء الله تكون عجبتكم خدمتنا، نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. سيو شراكم، كومنتاتكم، دنيتكم، اجواكم، subscribe تاعكم خاصة. مرحبا بكم على انستغرام بيجي ماتا reaction 22 minuscule، او اللي في ال description يا bro، نقره خفيفة تلقى روحك غادي ما لفاش تستنى صاحبي. مرحبا بكم في بلايص الكل، تيك توك بقشيش، بيجي reaction ديما موجود، سواء جديد ولا قديم، المفيد الفوضى ديما موجودة صاحبي، يكون في الموعد، pull up الناس الكل ديما. وك subscribe ومرحبا بالناس الكل. قبل ما نختموا réaction تاعنا، موضوع العاده، موضوع الاهم، القضية الفلسطينية الاولاد. ما نساوش اخواتنا فلسطين ونذكروا بالقضية باللي نقدروا. تحيا فلسطين دائما وابدا. بارتاجيو اي حاجة تحكي وتوري اخواتنا فاش قاعدين يعانيوا في الحرب اللي مازالت قايمة عليهم. تحيا فلسطين دائما وابدا. تقابلوا في اقرب وقت ممكن. Peace.